اهلا بيكم مره تانية، يا رب دايما تكونوا بخير وصحه وسعاده. دلوقتي احنا هنعمل تطبيق عملي ازاي نقدر اقدم على EVS من خلال الويب سايت بتاعه. الويب سايت اسمه EVS Database، وده انت ممكن تكتبه على جوجل، اول لينك بالظبط هو بيطلع لك. ودلوقتي هنعمل تطبيق عملي ونشوف كيفيه التطبيق من خلال الكمبيوتر. السلام عليكم، ازيكم يا شباب، يا رب تكونوا بخير وصحه وسعاده دايما. دلوقتي احنا هنتكلم عن ازاي ادور على فرصه من خلال الانترنت، ان انا الاقي فرصه EVS. ودلوقتي هوريكم ازاي هنعملها ان شاء الله مع بعض. انا بفتح جوجل عادي جدا، مفيش اي يعني مشكله، بكتب كلمه EVS Database. اول لينك بيطلع لي بالظبط هو لينك اسمه European Youth Portal. ده هو ده اللينك اصلا اللي انا يعني بدخل عليه بحيث ان انا ادور على كل الفرص المتاحه او الجمعيات. عندي طريقتين ممكن منهم اقدر الاقي فرص في اوريدي، بتبقى فرص فعلا موجوده ومنشوره واقدر ساعتها ان انا اقدم عليها، وفي فرص لا انا ممكن اخلقها لنفسي. ده ازاي؟ ان انا ممكن اراسل الجمعيات في الدولة اللي انا عايزها. طب خلينا الاول نشوف الفرص المتاحة الاول، وبعد كده نشوف بعد كده طب انا ازاي ان انا اعمل ديل مع جمعية في دولة معينة وبعد كده يعملوا EVS. طيب اول حاجة انت عندك موجود هنا حاجة اسمها Database of Volunteering Projects. دي لو انت ضغطت عليها ديت بتقولك ايه المشاريع المتاحة حاليا وبيدوروا على فولنتيرز فعلا. كل اللي انت بتعمله ان انت بتكتب هنا بالظبط انا دولتي ايه، فانا مثلا انا مصر، حد تاني مثلا ممكن يكون المغرب، حد تالت ليبيا whatever. فبتكتب بس اسم الدولة وبتقول والله انا بدور على بروجكت. احنا بنسمي كلمة EVS بنسميه بروجكت، هو مشروع في ألمانيا مثلا. انا بدور في ألمانيا. المفروض ساعتها هو بيطلع لي ايه المشاريع اللي ينفع فيها انا كمصري ينفع اقدم فيها. هنا بيقول لي احنا لقينا في حوالي 10 مشاريع ينفع انت تقدم عليهم. طيب هو عامة بقى هنا في الماب، دي الماب بتاعت ألمانيا، بيقول لي فين بالظبط. يعني في بروجكت موجود في برلين، في بروجكت قريب من كسل عم يعني واخد بالي، لا مش في كسل. في بروجكت موجود قريب من في 3 مشاريع في فرانكفورت، في بروجكت موجود في شتوتجارت، وفي بروجكت موجود في 3 مشاريع موجودين في فرايبورغ. طيب لو نزلت تحت شوية هلاقي المشاريع ديت والشرح بتاعها. فده مثلا بروجكت اسمه Bringing Europe Closer. ده مشروع انت مجرد بس انت بتدوس عليه وبتعمل كليك يمين وتفتح في صفحة تانية. هو المفروض هيبدأ امتى؟ هو هيبدأ 1/9/2018 ل 31/8/2019، يعني يقعد سنة كاملة. المفروض الديدلاين بتاع التقديم بتاعه يوم 14/1/2018. فانت كل اللي بتعمل بتفتح اللينك، بتقرا المشروع بالظبط بيتكلم عن ايه. والله ده مشروع والله بيتكلم عن التعامل والشغل مع الأطفال مثلا والمراهقين. تقدر تعرف والله ده الفود هيبقى ايه، يعني الفود والكوموديشن. فهو بيقول لك والله انت هتبقى عايش في مدينه اسمها اشافنبرج، هتاخد قد ايه بالظبط فلوس؟ تاخد حوالي 241 يورو. ده علشان اكل وشرب. بيدولك اكوموديشن، يعني بيبقى عندك في فلات، انت تبقى قاعد في شقه وفيها واشنج ماشين، فيها انترنت افيلبل. بيبقى كاتب لك كل التفاصيل. طيب والله انا في تريننج هاخده. انت اول ما تيجي تاخد حاجه اسمها اون ارايفل تريننج، في بعد كده في ميد ترم تريننج، في هتاخد كمان كورس لغه انت على الماني. الكلام ده ببلاش يا جماعه. طيب هم محتاجين حد يكون بيعمل ايه او ايه الكاركترستكس بتاعته. فوالله احنا محتاجين sending organization يكون عنده sending organization بتاعته
يكون open for new experience، يعني يكون حد متفتح وعايز يتعلم حاجة جديدة، يكون عنده interest ان هو يشتغل مع اطفال ومراهقين، يكون عنده basic knowledge بتاعت الجيرمان، يكون عنده curiosity، يعني هو عنده فضول ان هو عايز يعرف ألمانيا والكالتشر بتاعتها، يكون عنده شوية ideas ممكن يطبقها في المشروع بتاعه. دي مش حاجة يعني صعبة ان اي حد يكون عنده الموضوع ده. كل اللي بتعمله، طب انا عايز اقدم، انا اوريدي عجبني الموضوع، فانت كل اللي بتعمل السي بتاعتك والموتيفيشن ليتر، تكتب موتيفيشن. كلمة موتيفيشن ليتر يعني ايه؟ احنا يعني الفيديو اللي جاي هنتكلم عن ازاي اصلا اعمل سي في وازاي اعمل موتيفيشن ليتر. كلمة موتيفيشن ليتر معناها يعني الخطاب اللي بيقول انا ليه عندي الدافع والحافز ان انا عايز اشارك في المشروع ده، بتقوم جاي بعته للايميل ده. طيب في شويه تريكس انا عايزك تبقى انت واخد بالك منها، مش انت لوحدك بتقدم، في ناس كتير جدا بتقدم، فايه اللي يخليهم يختاروك انت كعمر او محمد او حسن او منى او مروه وما ياخدوش حد تاني؟ في شويه حاجات انت المفروض تعملها علشان تقدر تجذبهم. رقم واحد، انت مطلوب منك تجمع معلومات عن الجمعيه، هي دي اورجانيزيشن جمعيه، فتجمع معلومات عنها. تجمع معلومات عنها ليه؟ والله بيحبوا ايه، ما بيحبوش ايه، طب هم ايه الحاجات المعلومات اللي ممكن اجيبها من خلال ان انا مثلا اخش على الويب سايت بتاعهم، واعرف بيشتغلوا في ايه بالظبط. طيب هم الاكسبيرينس بتاعتهم، طيب مين المسؤولين اللي هناك، طب هم عندهم اكونت على الفيسبوك ولا لا، طب انا احاول اتابع الفيسبوك بتاعهم واشوف بينشروا معلومات عندهم ولا لا، وهكذا. من خلال الكلام ده انت بتقدر يعني تبقى عندك خلفيه بالظبط هم بيشتغلوا في ايه بالظبط، فبالتالي لما تيجي تبعت لهم الايميل بتاعك او تيجي تعمل الموتيفيشن ليتر بتاعك بتكتب كلام هم اوريدي انترستد بيه، فبالتالي بيأتراكت الناس دي تقول والله طب احنا الشخص احنا عايزين نعمل معاه انترفيو. باي ذا واي الويب سايت طلع اندر كونستراكشن، مكتوبين بالامان هو اندر كونستراكشن ولسه بيتم التطوير بتاعه، بس جاست ان كيس انا ممكن اخد اسم الجمعيه وادور على الفيس اشوف لو ليهم بيج ولا لا، ليهم جروب ولا لا، وهكذا. طيب انا هدي مثال تاني. مثال تاني، والله انا مش عايز المانيا، انا عايز فرنسا. وانا من تونس، انا مش من مصر، بس بيحمل. انا تونسي وعايز اقدم في EVS في فرنسا، فعايز اشوف ايه الفرص المتاحة اللي ممكن اقدم فيها. هنا بيقول لي في 45 مشروع، 45 بروجكت انت كواحد تونسي تقدر تقدم عليه. وهنا طبعا على الماب هنا مبين لك يعني في مارسيليا، في حوالي 15 مشروع تقريبا قريبين من بوردو، يعني حاجات ما شاء الله رائعه جدا. فانت كل اللي بتعمله اللي موجود على الماب هو يعني اللي هي اللينكات اللي تحت، يعني هو بس بيقول لك على الماب هو موجودين فين بالظبط، لان اوقات بتبقى انت ما عندكش خلفيه بالظبط هو المكان ده فين، يعني هو المكان ده فين بالظبط في فرنسا، او فين بالظبط في المانيا، او فين بالظبط في بلجيكا، مش عارف بالظبط. فده مثلا ده مشروع اسمه Volunteering in an Educational Center. ده موجود فين بالظبط؟ ده اسم المدينة. هيبدأ امتى؟ 15/9/2018 وهينتهي السنة اللي بعدها. ده التقديم هيبقى يوم 22/1. طيب انت كل اللي بتعمله انت بتدوس read more علشان تعرف المشروع بالظبط بيتكلم عن ايه، هم عايزين ايه بالظبط، او هل انت انترستد بالموضوع ولا لا. فبتقراه وبعد كده بتعرف ايه التاسكات المفروض هتقوم بيها. فوالله ده هيكو animate together with professors professional team the different activities for the children age from 3 to 12، يعني بتشتغل مع اطفال سنهم من 3 ل 12 سنة.
الاكوموديشن بتاعك، انت هيكون عندك شقه موجوده في المكان الفلاني، دي قريبه حوالي 5 كيلو من البحر. هتاخد 160 يورو في الشهر للاكل، وفي 150 يورو ده بوكيت ماني. يعني على فكره يعني افريج حوالي 310 يورو. هم اوريدي انت ما بتدفعش اي حاجه، فالفلوس دي بتاعتك انت، يعني انت ما بتدفعش كهرباء، ما بتدفعش ميه، حتى تامين صحي ما بتدفعش، حتى مصاريف، حتى الايجار، فالفلوس دي بتاعتك. فالرقم ده كويس يعني، مش رقم واحد. في تريننج انت بتاخده. طب هما محتاجين ايه؟ محتاجين حد strong motivation to be with children، عنده energy, sense of teamwork, driving license، عنده رخصة عربية، يبقى تقريبا هم هيدوك عربية كمان بحيث انت تستخدمها. الموضوع يعني مش صعب، وكل انت تعمله بتعمل السي بتاعتك وهتبعته على الايميل ده. طيب زي ما احنا قلنا في ريليتد لينكس، فدي غالبا بتبقى لينكات بتاعه الجمعيه نفسها، فانا محتاج اخش عليها اذاكر الناس دي كويس، بيعملوا ايه، بيسووا ايه، مشاريعهم القديمه، لو ليهم ويب سايت ادخل عليه، لو ليهم جروب على الفيس، ليهم حتى لو ليهم بيج، ابعت لهم ايميل اسالهم والله مصري او انا تونسي او انا جزائري، والله انترست ان انا اقدم عندكم، طب هل انا ينفع اتقبل، طب في كرايتيريا عايزينها، وهكذا. فالموضوع فعلا يعني رائع. طب انا هعتبر ان انا مش لاقي فرص، يعني جيت دخلت على اللينك ده اللي هو بيقول لي داتابيز اوف فالنتيرنج بروجكت، جيت ادور في دوله معينه وليكن مثلا السويد، فما لقيتش اي حاجه انا كجزائري او ليبي او تونسي او لبناني او مصري او فلسطيني اقدم عليه، ما لقيتش حد عايز. فانا هنا من خلال الويب سايت الرئيسي بكتب اسم الدوله، سويدن مثلا، سويد. هنا انت ممكن تقول والله انا انترستد بان انا عايز اشتغل في ايه بالظبط، يعني عايز جمعيه والله بتشتغل مع اللي عندهم اعاقه، لا حاجات لها علاقه بالكرياتيفيتي والكالتشر، لا حاجات لها علاقه بالكارير، بالدول الكارير والاثليت، لا ده حاجات لها علاقه بالانرجي والريسورسز، حاجات لها علاقه بالايكونومي، بالاديوكيشن، حسب انت تخصصك. يعني انت بتدور انا اتعلمت ايه او بدرس ايه وعايز اعمل حاجه ليها علاقه باللي انا عايزه، يعني مثلا بالانتربرينورشيب، مثلا بالانفايرمنت، بالاثكس، حسب بالسبورت. انا مثلا بلعب كوره، لعيب كوره مثلا في مصر وعايز اجي، فادور على حد ممكن اشتغل معاه في موضوع السبورت، ومن خلال بعد كده ادور على نادي، بعد كده استقر في اللي انا جيت فيه. طيب ممكن اسيبها فاضيه وبعد كده اقول والله انا عايزها receiving organization، دي receiving لان هي اللي هتستقبلني، هي ديت اللي انا هروح اعمل اللي عندها الفالنتين. فطلع لي كام؟ طلع لي حوالي 85 organization موجودين في السويد. انا ينفع ان انا اتواصل معاهم، ما عندهمش فرص ليا بس انا ينفع اتواصل معاهم، يعني افتح اللينك بتاع الجمعيه واقرا معلومات عنها واشوف بتعمل ايه، بتشتغل في ايه بالظبط، وبعد كده ممكن اقوم جايب الايميل بتاعهم لو ليهم ايميل، ومن خلال الايميل دوت او الويب سايت اقوم جاي ابعت لهم اقول لهم والله انا سوري، او انا والله لبناني، كنت انترستد ان عايز اعمل عندكم EVS، ايه الشروط والاجراءات. ساعات انت بتقنعهم بيك، الناس ساعتها بتعمل مشروع تقدمه للناشونال ايجنسي بتاعتهم، او بمعنى صح يعني الاتحاد الاوروبي يعني ان جنرال، وبيقدموا مشروع باسمك ويجيبوك عندهم EVS. وده حصل معايا شخصيا، يعني حصل معايا ان انا جيت هنا اسبانيا، ان انا بعت للجمعيه بتاعه اسبانيا، هي كانت بتشتغل في رياده الاعمال، وانا كنت يعني عندي فضول في الموضوع ده، ان انا عايز ابقى اكسباند ماي هورايزون في امريكا اللاتينيه واوروبا من خلال ان اجي اسبانيا. بعت لهم فقابلوني، فبعتوا كتبوا مشروع باسمي في الناشونال ايجنسي الاسبانيه او الاتحاد الاوروبي ان جنرال يعني، واتقبلوا. بعد كده جيت وعملت الفيزا بتاعي، كملت سنه ودلوقتي انا عايش هنا اوريدي. ده باختصار شديد جدا ازاي تدور على فرص من خلال الويب سايت اللي احنا نزلنا عليه اللي هو EVS داتابيز. انت تكتبه على جوجل وتطلع لينك. طيب انا بقى عايز اعمل CV محترمه
وعايز اعمل موتيفيشن ليتر، ازاي بتعمله، وازاي ان انا ابقى حد مش من اوروبا لكن بعمل حاجه بروفيشنال الناس تشوفها لا ده الشخص ده فاهم الكالتشر بتاعتنا وعامل السي بتاعه بشكل احترافي الموتيفيشن ليتر، فاحنا هنقبل ده ان شاء الله. نشوف المره الجايه ان شاء الله مع بعض. يلا تحياتي ليكم مصر جميعا، تحياتي ليكم جميعا، السلام عليكم ورحمه الله.